هكرا. سكيكدا هادي سكيكدا وفضايح فضايح هادو. والي ما يصلح ولاية مقعوره حبيبي. شوفوا كيفاش une route nationale، هاي la route nationale. Piscine ام les systèmes d'égout. شوفوا سكيكدا كيفاه. برك les Américains يقدروا، les Américains شغل باش زعما يمنعوا بلادهم، يقولوا لهم hey Americans took example of us. شوفوا كيفاه هاي كفاتوا للامريكان un lac un fleuve نهر ليزاني. انا في نهر ليزاني دركا كامل بالك كنت رايح تلقاها واحد بحيرة barrage كامل، بحيرة كامل. barrage كامل. ايه barrage كامل، barrage كامل ونهر ليزاني. بحيرة البعوث ومرج الدين. البعوث لا بغا بحيرة البعوث. كمل الشك حبيبي، كمل برك هي ما غنبقاش. رامي ما غنبقاش، نمشي بالعقل برك في البيلو عادي لله. رامي نعدي من لورا. تبلعني المرة أخرى. هادي ما كنوصلتش. اللي عصرني ما منها. ما عرفتش كيف صرات له هذه اللقطة. تمام. اسمع شي هادشي عاد. والله والله كيسدد لك الروح. ماشي عيش. هادشي عاد. موراي. ما من هنا تاني ما تملاش البلاصة. لو كتشوفوا لهنا تاني نهر لاصون. كملت ايه عندي القلوب. هيا صافا هاي باللعج. وجا التاكسي. حنا في نهر بازون. Voilà كتبان مليح. في نهر لازون تولي يخرج crocodile. نهر لازون. ما شاء بدك شي عاك؟ اخويا لو في نهر لازون جاي يعني راح شي الفالي وين دوكا صح مقود على الطريق تحت البون. هاي البون هذيك ام حميد صافا هاي معمرة بالانهار. لهنا نهر فالي، احنا دخلنا في نهر فالي. مازال ما تعمرش برك. Pour être précis اليوم رانا صبر دقيقة مش كل حاجة شوفوا بعينيها بخير. اليوم رانا راهي lundi 1 اكتوبر 2018 10:11 دقيقة. هاو نهر مرج الديب، حنا وصلنا لنهر مرج الديب. زرمنا. ها نهر زرمنا ومن هنا؟ مازال هابط من زرمنا. ها نهر زرمنا هابط لنهر مرج الديب باش يتلاقاو مع بعض. Voilà صاكي فيها مش زراير. هذا يسوقوا برك هادو. هاو نهر مرج الديب. هذا نهر زرمنا. ودوكا نشوفوا لا كاين هنا ثاني كاين نهر ولا ما كان. نسميوها نهر l'autoroute. عمرها انوار مرج الديب. مرج الديب وحدها فيها 4 ولا 5. بلا البحار. Déjà في كامي كاين barrage. ماشي la police ها. سبحان الله. تماك تلقى les crocodiles، تلقى جراين، تلقى كلش. ما كفاوناش حيوانات الناطقة. يا ودي طيحتني en panne في وقت vrai خاطي ومش وقت خلاص. شحال دوك ما يتكاري ما يهبط عليك ما تروح ما ميناش. الجبانة مقفولة. خاف يكون تاني يصب عليها الحجر. هذاك الزابرة غادي pare-brise خويا. Pare-brise تاعك هو واقف شوية، مش كيما جا الطاكسي مايل بزاف. يجي ايوا هو ثقيل. مشقق déjà رامي ماشي. اي صح يا تشقق لك. اي وثقيل بصح ما يبوجيش. وثقيل وثقيل. الدنيا سير حملت اليوم. شوف اخويا لا غالب ان شاء الله هادي غضب عنينا. اش راح دير؟ ما نحصلش في غضب الله خويا، هادي هو رحمة ربي. شوف لي حاكمين لك الولاية. خلينا رحمة ربي بصح اللي يجي تعجب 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 يا خويا. انت الولاية تاعك ما خدمتيهاش. Voilà عندنا غير العاليين موريتي ما تعديش منه خويا ربي يعيشك. صحيح كيديروا ساعة كل زي الدقيقة. هي تشوف يزيدو الصونيو عليها parce que زيدو فاسدوها. عيش انا حاب نروح نرقد. طلع الطوموبيل تماك. ها؟ طلع الطوموبيل تماك. ما عرف كنشوف l'état تاع الفان. بصح قاريها خويا حدا الواحد الصور تاع الجامع. جامع قار كاش بالكو ولا نقدمو تحت من المكان اللي بالكو. درست لها déjà. لا زوره. ما عنديش زوره بصح باش نطيش عليها انايا. دايره خويا ما عندهم يصرى لها اي زوره غادي الكوات ولا زوره درك فوق ال pare-brise toit فوق ال pare-brise و capot toit ضمان. Beaucoup plus الكاروه تاع الله هي اللي فيها المشكل parce que يتكسر الكزاز، مش كيما pare-brise قد حاكم روحو شويه. ال circulation هذيك كلها هي هذيك كل مدايرها الحمار هذا، الحمار هذا bloqué الدنيا. c'est bon en panne واحد. En panne مش en panne. En piste en panne ما عداش. راح الموتر، راح الميثور، راح او ما راحش الميثور. شبيهم هذوك مش مع رواحهم بعد. شروقة راه طيش في الماء. قالت لكم شبعت شبعتيوني من ديك الرواح انا. من بعد. وش اللي من بعدك من الدوار تلقاها من الدورة من هنا. يا ولدي بلا frein بال frein ما برك. من هنا من الدورة. شو علاه خوتي، علاه تحبسوا على حاجة فارغة وما فيهاش. شريح واش دار؟ الوراق اللي طيحوا.